السلام عليكم ورحمة الله، سعيدة بلقائكم مجددا. مرحبا بكم في قناتكم. المهم جبت لكم هذا الفيديو ولو صغير، بغيت نشرح لبزاف ديال البنات اللي دازوا عندي وسولوا على المقادير ديال الكيكه. ان شاء الله باذن الله تتاح لي الفرصة وغادي نديرها لكم، واخا ماشي حاجة ماشي سهله. غير صراحة انا مسافرة وال moule هذا ما كيوجدش عندي في البلاصة اللي انا فيها. كاين المولات كبار وهذا، ولكن هاد الكيكه هذه راه دايرة غير ثلاثة البيضات وهذا وكاس ديال الماء، ما دايرة فيها لا دانون لا حليب لا والو، كتجي صراحة رائعة. بغيتوها في ال moule الاخر العادي غنديرها لكم ماشي مشكل، بغيتو في هذا المستطيل ما عنديش هنايا. وان شاء الله باذن الله نرجع لداري ونحط لكم المقادير. والله الا في عوض الحليب او لا دانون ديروا كاس ديال الماء، راه كتجي منفوخه. راني دايرة تقريبا شي جوج، وحده درتها غير بسميتو، وحده درتها خلطت معها القمح ديال الدار. صراحة راه كتطلع راه كتجي زوينة. الناس اللي كيجيهم الفرص قاصح. ايوا هادشي اللي بغيت نقول لكم، ونقول لكم شكرا شكرا الناس الجدد اللي تزادوا عندي في القناة واللي كيشجعوني في les shorts اللي كنحط، شكرا لكم بزاف. وهذه راه قناتكم، الناس اللي دازوا داروا les abonnés، اللي دازوا عندي الانستغرام وهضروا معايا، شكرا لكم كاملين. رجع من السفر وانا معكم باذن الله.